نايا ماتت يا نايا، ماتت بنتي. مش رح اقدر اتحمل انه جاية عم تندفن وانا بكون مش عم اقدر اشك بحدا. حتى أليس؟ أليس إلها تاريخ حافل وناشط بحياته لآدم. والبنت بنت حرام، جايبتها من رجال تاني.